السلام عليكم، مرحبا بكم معنا فلاشين جيمين 100% جيمين. معكم ياسين تكنيسيان كيما العاده. اليوم حلقه جديده تخصص جيمين كيما العاده، نهضروا على الابجريد ديال لي بيسي جيمر. بطبيعه الحال الابجريد ديال بيسي جيمر ضروري مع المداومه، حيت لي بيرفورمانس يهبطوا، خصك دير لي ابجريد باش يبقى يقدر يصبر لك مده اطول بطبيعه الحال، وفهمتيني، والبيرفورمانس يتزادوا بطبيعه الحال. كاين بزاف ديال الحوايج باش دير لي اكسلري شويه. بطبيعه الحال خصو يكون عندك بيسي مونتاج، يعني بيسي اسومبلاج. تنقول بيسي اسومبلاج يعني بيسي اللي تتركب على حده، كل حاجه على حده، ماشي لي بيسيات الواجدين اللي معروفين الشركات الاخرين اللي معروفين اش بي دال بزاف ديال الشركات لينوفو. علاش بيسي تكون عندك بيسي ديالك مونتاج تتخاب فلوس، ولكن اذا تمونطيه يعني مع المداومه الا طرا شي خطا بسيط، شي مشكل بسيط، تقدر تلقاه بسهوله تحل المشكل وتبدل هذيك الحاجه. الاشكاليه اللي تتعقد فين تيكون بيسي ماشي مونتاج. المهم هادي مشيها، ندوزو لحاجه اخرى. المهم ما تنساوش بارطاج، كومونتير وبارطاجي مع الاصدقاء ديالك باش دعمنا، باش نزيدو المزيد. نكملوا الموضوع ديالنا. حاجه اساسيه ضروري في بيسي يعني هاي اند بيسي كونفيغوراسيون طالع، خصو يكون فيه اتش دي، خصو يكون فيه ضروري اس اس دي ولا ام دوت 2 اللي هو يمشي لام دوت 2 عنده بلاصتو ويديرو ماشي مشكل، اللي هو مكلف على الساطا. فهمتيني؟ غتقول لي الام دوت اخر جينيراسيون، احسن جينيراسيون، الاس اس دي ساطا قديم شويه. نو، بالنسبه لواحد جيمر ساطا ام دوت ساطا اس اس دي ساطا كافيك اخويا، كافيك وفايتك الليل. غيتقام لك بثمن رخيص والاخر غالي، والفرق بيناتهم هو البيرفورمانس اللي في الساطا اس اس دي كافياك على الام دوت 2 فيه سرعه خياليه. هذيك السرعه ما عمر غتحتاجها. الناس اللي تيديروا البرودكسيون ديال الافلام ولا شي حاجه، يعني الشركات الكبيره ولا يقدروا يحتاجوه ولا غيستعملوا هذيك القدره الكبيره، لانهم تيكوبيو دي فيشي كبارين. فهمتيني؟ فيه 100 جيجا 120 جيجا غيكوبيا ولا اكثر. فهمتيني؟ بالنسبه حنا دي جيمر اس اس دي بسيط وكافي باش في الجيم وكذا، باش اللونسمون ديال ليماج داكشي فايتو كافي. يعني هذيك 500 ميجا ولا 400 ميجا بار سكون كافيه وفايتك اللي في الديماج ديال البيسي ديالك في الخدمه ديالك. ما غاديش تفرق فيتاس سريع صراحه، معروف سريع غابيد، ولكن الفرق ديال 3 ثواني ولا 5 ثواني ماشي شي فرق كبير. والثمن طبيعه الحال الثمنات فيها تخلص فلوس كثيره. اول حاجه تخلص فلوس كثيره باش تاخذ غير 512 باستطاعتك تاخذ طياره ولا دو طياره، فرق كبير. المهم ندير الابجريد البيسي ديالي، بيسي بوست صافي لونطون ما درت ليه ابجريد صراحه. ما تنقصرش بزاف، تنمونطاج شويه الخدمه، شويه برودكسيون. انا عندي برودكسيون اكثر مع الجيمنج، يعني شويه فراجه انيم، فهمتيني؟ يعني موسيقى، يعني بزاف ديال الحوايج ابال جي. ماشي ما تلعبش، ولكن ملي تقول لك انا ديال اللعب راه تلعب. اختاريت الاس اس دي، شريتو شحال هادي صراحه، ولكن ما ركبتوش حيت بقى عند واحد الصديق، حيت هو اللي تكلف بالشراء، صيفط ليه فلوس شرا ليا، مي بقى عنده مده طويله ما جاش الفرصه باش يتلاقى بيه. حتى مؤخرا تلاقيت بيه، دابا تيبان لكم. قلت لك مده طويله ما خديتو، ما ركبتوش، حيت مؤخرا تلاقيت بصديق عطا عليا. دابا عاد ندير له الانستالاسيون نركبو ونشوفو الاداء ديالو. المهم هذا لا مارك كريسيال، ستوكاج فيه انطيرا بطبيعه الحال، خاصك على الاقل واحد انطيرا ولا اكثر. انطيرا فيتك. كريسيال شركه معروفه ميكرو، راه تتصنع لي رام، تتصنع لي الفيرام ديال لي جي بي يو، لي رام ديال لي بي سي بورطابل كثيره منتشره بزاف، ولكن ما معروفاش بزاف. مارك ذو جوده عاليه جدا، وصراحه ماركه
ما معروفاش، ولكن راه عندها براءة الاختراع حتى هي، وراه مشهورة باللي برودوي ديالها لا بأس بهم، وراه عندها حتى لي رام باليستيك، اللي تعرفوا لي رام باليستيك، باليستيك ديال لي رام جيمر RGB، راه معروفين، يديدو جودة رائعة، و الجيمين راه مشهورين بزاف تياخدو الناس ديال الجيمين. المهم غادي نشوفو لانستالاسيون ديالو. لانستالاسيون نورمالمون فين خصو يكون، وغادي نحيدو الهارد درايف اللي كاين في الكيس ديالي، وغنديرو واحد الديماراج خفيف. شوفو الاداء ديال البيسي واش تحسن في الديماراج ولا ما تحسنش. يلا تابعوا معنا. صعيب. المهم بالنسبه اللي ما تعرفش البواتي، هذه لا مارك انزيكسي معروفه بالكيس، تنظن 350 ولا 330، ما بقيتش بالضبط مي معروفه، السيرة معروفه، كاين شي ما تعرفوش. المهم بالنسبه للسيس دي راه بلاصتو هنا، يعني تبقى اختياري واش هنا ولا هنا. المهم اختاروا هنا، ديروا هنا. صراحة بيسيت كفص مدة هادي، حتى شي نهار نديرو كيفاش تنطوي لي كومبوزون ديالك بطريقة احترافية. كيما تشوفوا هذا اللور، بطبيعة الحال اللور ديال البيسي كاين جوج ديال لي ديسكلير، واحد ستوكاج فيه 1 2 تيرا، وواحد فيه 500. هو اللي غادي نحيدو باش نديرو الاس اس دي ديالنا، هو هذا. باش نحيدو تيكون في واحد الفيس من هاد الجهة، هاد لابارتي هادي تتحيد، نديرو نحيدو الفيس هنا. دابا هاد لي كابل هما نحيدوهم، لي كابل نحيدوهم باش نستعملوهم في اس اس دي ديالنا. تحيدو انا ندير لي كابل ماناجم شويه احترافيه، مود هادشي صافي لونطون ما قششت فيه. انا جبت كلشي، غادي نشوف داكشي كيفاش داير ليه، ماشي مشكل. جبت كلشي بيان. اوكي هادي ديال لي فونت، هادي هو ديال الاضاءة ديال تحت. اوكي غنحيدو هذا قدامي، غادي نحيدوه دابا. المهم فاش لابسات لا والو، فيه دي فخاخ مده ما حيدتوش صراحة. كاين فيها الفوق فيها التحت، واحد هو كاين تحت. هادي ديال الفلتر تا هو مكرفص مده ما حليتو. كيما تشوفوا معنا، كيما قلت لكم هادو هما الفيسات ديال الفوقاني ما نحيدوش حيت فيه الستوكاج. هذا هو الديمارج، ولا نحيدو باش ديرو اس اس. نتمنى هاد الصورة واضحة لكم. هاو الديسك ديالنا حيدناه. ديالنا من لا مارك سينغيت. لا مارك سينغيت راه معروفة بلي ديسكلير. لافونتاج ديال لا مارك سينغيت عندها دي ديسكلير دايراهم اس تيتسماو اس اش دي، يعني تيكونوا فيتاس على هاد لي ديسكلير، يعني ماشي تخامر خاص. يعني بالنسبة لشي واحد لي بيدجي ممكن ياخد من لا مارك سينغيت راه دايراهم ديال الجيمين، تعطيو بيرفورمانس مزيانه بخيره كاع، يعني تتقام عليك تمام مزيان. يعني 600 درهم تقدر تجيك واحد الطيره واللي غتقدر تجيمي بها، ما تلقاش اللاج، ما تلقاش حتى شي مشكل. يعني هاد الخدمه ديال اس اس دي
هذا بالنسبه للناس اللي بيجي يقدروا يخدموا به، ما كاينش اشكاليه. والاداء ديالو راه صراحه راه اداء جد جد جيد. بالنسبه اللي ما تعرفوش تاع سيجيت، راه ملي تقول سيجيت تقول سامسونج، تقول بزاف ويستر ديجيتال، بزاف ديال الشركات اللي واعرين، يعني باغمي الشركات اللي واعرين بزاف ومعروفين في السوق. نظن بان دابا لا مارك تتبان لكم مارك سيجيت، هو هذا الديسك سيجيت. دابا كيما تتشوفوا معنا خصنا الكابلات نردوهم ونخرجوا الكابل ساطا وديال اليمونطاسيون اس اس دي ديالنا. نشوفوا كاين شي واحد محيد، الا محيدش ضروري غادي نوليو خاصنا نحيدو شي واحد. كابل ساطا، كابل ساطا، هادو اليمونطاسيون. هادو شنو كاين فيهم؟ كاين ساطا، كاين هنا مجموعين. اوكي، نقدروا نديروا قضيه. هذا نخرجوه ل اس اس دي، نحاولوا نخرجوا ل اس اس دي، نخرجوه هو الاول، نحيدو هذا باش ما يديرونجيناش. هذا ديال الاضاءه، نركبوه هو الاخر، هو وهذا ترطوه اس اس دي ديالنا. وهادو الكابلات المجموعين غادي نخرجوه واحد ديسك ديال ستوكاج ديال لي طوني. المهم اللي درتيها ماشي مشكل. المهم كابل انا دابا تنحاول بلا ما نحلو الاخر دوك الكابليات، تنشوفو الكابلي محلول. بحال دابا هاد الكابلي هذا محلول، فهمتيني، راه طويل بزاف. يعني الا وصل ليا الاس اس دي قدرت نوصلو للاش تي دي ديك راه مزيان. المهم تنحاول كاع الكابليات اللي زايدين تنحاول نلعب بهم كما تشوفوا معنا. جبت كلهم باش داكشي يكون مرتب. انا مرتب، هي تنحاولوا نعاود نعرف لونشينمون اللي كنت شحال هادي تاع الانستالاسيون قديمه اللي دوزت. شويه صعيبه، مي شويه صعيبه جا من الفوق اليمونطاسيون مزيان. امور سهله، جا من فوق الاليمونطاسيون. هنا نخرجو من هنا، دابا نقلب ليكم باش تشوفوا كيفاش درنا عليه. كما تشوفوا معنا هذا هو الاس اس دي ديالنا كريستال. درناه في واحد الدعامه ديالو ديال الالومنيوم ديال البواتي. وهنا راه كاينين فيها نديرو فيسات، وغادي نركبوها طبيعة الحال هنا، ونركبو الكابليات ديالنا، ومن بعد غنديرو الكابل مزود. يلا تابعو معنا. ركبنا الاس اس دي بكل نجاح. كما تشوفوا الكابل ساطا. بقى لنا دابا الكابل من اللور. شوفوا الكابليات كيفاش غنديرو ليهم، جمعهم بوحدهم. ماشي خدام بلاصتو. هذا علاش خليت هذا علاش خليتو، حيت هذا ديال الجي بي يو. نهار خسر ليا الجي بي يو، خليتو ريزيرف بوحدو. داكشي علاش خليتو بوحدو، ما جمعتوش معاهم، خاطر انا باش نهار نجيب الجي بي يو غيجيني ساهل. انا نجبدو من هنا، نخشيه من هنا، فهمتيني، ونبرونشيه. الا جمعتو مع هذا عاوتاني جامع نجبدو عاوتاني نانويه عاوتاني. السلام عليكم. حنا لونسنا البيسي، هو مديماري، كلشي اوكي. لانستالاسيون غاديه. هذا هو الفرق اللي تيكون انستالاسيون ديال اس اس دي على ديسك ديال ولا، فهمتيني. يعني لانستالاسيون ديال اس اس دي تتكون رابيد، لا في لانستالاسيون لا في الديماراج ديالو، في كلشي كيما شفتو غادي سريع.
المهم لونسيتو من اكسترن ديسك دور في واحد تقريبا 160 جيجا. ما بقيتش نستعملو لي سيديات و لي كلي اس بي، حيت لي كلي اس بي تيتوندوماجا و مع المده تتخسر لي اس بي. سي دي معروف تيتشرط وماشي كلشي اي بي سي ولا لي سي دي ولا سي دي مابقاوش اصلا لي بي سي دابا قليل فين تلقى فيه سي دي، يعني دابا كلي اس بي. ولا قديتي تكون عندك واحد الاكسترن ام داتا تو حسن بخير كاع تيكون صغير تيديرو تجيب، ولا ديسك ديال ماشي مشكل، ديسك ديال خاص تيبقى تيخدم معاك. هي صار لانستالاسيون دابا غادي ديماري وغادي ندخلو. يلا تنعاودو حتى الديماراج ونشوفو كما تشوفوا معنا الديماراج هو غادي. علاش اختاريت هاد لا مارك كريستيال اون جينيرال؟ برومييرمون اصلا هي متخصصه في الميدان، يعني لا ما عندهاش بدون تفكير بدون يعني شركه متخصصه في الميدان مده طويله سنين، فهمتيني. ودابا تصنع لي رام لي بلي زعما لي بلي دوموندي في الجيمين يعني. وشركه اللي قديمه نعرفها قبل ما يكون جيمين، قبل ما يكون كاين شركه جد متخصصه في الميدان. ابارمون المنافسه ديال سامسونج، حيت سامسونج معروفه داكشي علاش. اضافه الى الانتل، كاين حتى الانتل هي متخصصه في الاس اس دي. الاثمنه ديال الانتل تيكونوا شويه طالعين بزاف، واخا عندهم صراحه برودوي مزيان اللي واعر صراحه بدون نقاش، الثمن ديالو زايد بزاف. سامسونج الاثمنه كاين اثمنه مناسبه، كاين اثمنه شويه زايده طالعه بطبيعه الحال على حسب البرودوي اللي غادي تاخذ. اون جينيرال سامسونج صافا بالنسبه لي برودوي ديالها صافا، وبالنسبه للاس اس ديالها راهم صادقين مزيان 100%. كذلك هاد لا مارك ما معروفاش، الثمن ديالها جد مناسب، ولي اس اس دي ديالهم جد رائعين، يعني تينافسوا الشركه ديال سامسونج في الاداء ديالها والانتل كذلك. وبالنسبه لا فيتيس ديال لي اس اس ديات، راه الكلاسمون الاول راه كاين عند سامسونج الفرق ديال ثانيه جوج ثواني، كذلك كريستيال عاد الانتل شويه في لا فيتاس ناقصه واحد 3 ثواني ولا ماشي فرق كبير. ديما كل شركه كاين واحد الفرق ديال 4 ثواني 3 ثواني، ماشي فرق كبير بزاف. هذا هو اللي بغينا ناكدوا عليه. كاين شركات اخرين، كاين كستون، كاين بزاف ديال الشركات ويستر ديجيتال مزيانين، ولكن هادو هما لي بارمي لي ميور اس اس دي هما هادو. كريستيال الا ما عندكش كريستيال غيكون عندك سامسونج، الا ما كانش عندك سامسونج عندك الانتل. هادو هما ثلاثه ديال لي بيست تشويس، يعني احسن اس اس دي ممكن تاخذو. شركه معترف بها، شركه اللي جد رائعه، شركه اللي عندها لاكاليتي، عندها لا تكنولوجي في الميدان، عندها بزاف ديال البراءات الاختراعيه، شركه بدون نقاش بدون مناقشه بدون تفكير، يعني خص ضروري تكون عندك وحده من هادو الا بغيتي اس اس دي. هذا هو اختي، هذا هو علاش انا اختاريت الكريستيال، هذا هو علاش خديت كريستيال. سامسونج شركه الاصل ديالها كوريا، الكل تعرفها. الشركه انتل شركه الاصل ديالها راه اصلا معروفه اسرائيل، يعني تابع الولايات المتحده الامريكيه. هادشي علاش، هذا هو علاش اختيار ديالي اختاريت كريستيال.